عليكم ورحمة الله وبركاته. قدامكم نسوي لكم فيديو واقوى clan اريدكم تطبون عليه. وين نروح؟ تعالوا شباب، شوفوا هذا ال clan شو اسمه، الشلة النظيفة، أقوى clan بالعالم كله، واللي يريد يجي خليه يجي بيه، أهلا وسهلا ونقبله. بس شباب إذا طبيتوا خاف أني ما موجود، مو تقولون تعلقوني، لا، إذا أنا طبيت على ال clan وشفتكم طابين أنا أرقيكم بعيوني، بس أني إذا ما موجود أخاف ما أرقيكم، يعني ما أفتح اللعبة، من أفتحها أشوفكم أجي أرقيكم. okay شباب، يلا bye، ما أنسى لكم ال like.